الذي نظر الأحول إلى مقاطعه، وأضحك التحشيشات الفاشلة من فيه ملل. أنا سنجوب، عارض المتعة في عالم الطراقيع. أنا سنيجب، صغيرهم على كبر خشمي. اهلا وسهلا اخ سنجاب. میگنا گنا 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 im منا im منا منا ستی سرک داچه سنا کوکیز دولیمه سردی سرک داچه سنا کوکیز دولیمه. You hear me? Mr. Super Psycho, suits ain't سابقا قلت لكم باسلوب غير، بريحة اباط غير، بس هاي المرة حطيت ركسونة. اين تفرون؟ كلها طحين. عم انا سويت هذا الفيديو على مود هذا الاخ. من الجزء الاول انتظر يمتى اجيبه يشرفنا بالحلقة، بس ما قدرت، فهاي الحلقة لازم يشرفنا. انه المحامي لمصطفى Game Over. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اكو بيهم قالوا لا تصدق بي هذا، قلت لهم لا والله مبين خوش ولد. معكم اليوم حسن كاظم. لك انا خرب يومك، ذبيت يلا طلعت. مصطفى Game Over، يا يغلط عليه. ايش راح يصير للي يغلط على مصطفى Game Over؟ أجابت صحيفة التايمز والديلي ميل البريطانية عن هذا التساؤل عن طريق الاستعانة بالعلماء والمهندسون وغيرهم من الخبراء لتقديم بحث علمي مجرد، وتوصلوا إلى النتائج الآتية. طول النخلة، يا يغلط عليه خرب ابوه وامه. خايب كلاب. شنو يا انتم تغلطون علي؟ والله عيب عليكم. شباب عيب عليكم، ايش مالكم؟ هي هيش قلناها؟ انتم ما تقعدون لا تشين على مصطفى Game Over. مسكين تعبان علينا، كل شي علينا. والله كسرت خاطري، تعبان علينا، كل شي علينا، كل شي علينا. شنو كل شي علينا؟ تتعاطى نعلته، تتعاطى سرداك. مسكين هو كل يشوف، ما تنتبهون، ما تنتبهون. اي ما تنتبهون، ما تنتبهون، هو يسهر على مودنا. انت شنو قصتك؟ ساعة عليك، ساعة ما تنتبهون، فانا اتوقع من يكبر هيك راح يصير. احلب انعاج واسوي واخثر وابيع. بس يعني ان شاء الله تعجبكم الرقص، وما ابي احد الحين يستعجل. دقيقة دقيقة، ذكرتني بواحد. انتم خوات الولد يطلع على بطل 7 اب. بس سؤالك، اختراع اسمه المشط ما واصلكم؟ تذكرون فرقة الراقصين بذاك الفيديو؟ هذا الفيديو هم جبنا لكم فرقة وياهم واحد وسخ، وراح تسألني ليش هذا وسخ؟ دشوف. السابح خلي يتكتر، عدنا طلابه ويا الوسخين. السابح خلي يتكتر، عدنا طلابه ويا الوسخين. السابح خلي يتكتر، عدنا طلابه ويا الوسخين. السابح خلي يتكتر. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. اليوم انا فتحت قناة الجديدة. ارقص لك مثلا؟ مثل ما تعرفون، لان قناتي الجديدة، وقلت لكم راح افتتح القناة، فما نقدر نطول عليكم، بس شوي نحكي لكم بالقناة. سجل يمك، متعاطي ديالاك رقم 4. هاي الجديدة هم اسمها مهيمن، وراح اغير الصورة همين، بس هسه مو شوية، يعني القناة هم راح اغيرها، نجيب هم اسمها مهيمن، فراح اغيرها ونجيب فيديوهات جديدة، ومشتركيني يجون من ديك القناة الى هاي يجون. تدري هذا الخريط كله اللي صار لك ساعتين بيه تقدر تختصره ب10 ثواني؟ السلام عليكم شباب، تم نقل قناتي القديمة إلى قناتي الجديدة هاي، وإن شاء الله راح ننزل لكم مقاطع جديدة، وإن شاء الله كل المشتركين بديش القناة راح يجون الهاي. انتهت. انا راح افتح هاي القناة الجديدة، انزل بيها مقاطع جديدة، ان شاء الله يجون للقناة الجديدة كلها الجديدة، اللي ما يجي للجديدة يجي للجديدة. جرت شرب عربة. وإن شاء الله يجون مشتركين من ديك لهاي القناة، لازم يجون قناة من ديك لها. دخذني اخذني، تعبت انا، جزعت، بعد ما اريد اقعد، اخذني. وإن شاء الله يجون مشتركين من ديك لهاي القناة، لازم يجون قناة. كلك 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 كلك، انا عرفت ابوك. 30,000 تعبان. وليدي، المرة الثانية اذا تلقى ابوك يحط له شيء بالثلاجة مو تروح وتشربه. لا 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 لا. يابا بعد ما اقدر اسكت، خل احكيها ويصير اللي يصير. ايش بيك كل شوي وشولخت؟ ولك هو تحدي رقص، تحدي كيف تتزاوج، هاب كل شوي ومصك منه، وكل شوي وتمددت سوا. هو انت ما تطلب. واليوم yo yo راح اراويكم كبير ال rappers العرب حسنوشي JB. 1 2 3 4 5 6 7. شلونكم شباب؟ اليوم سمعوا وشوفوا هذا الراب الجديد، شوفوا وشاهدوا. انت حيوان ارخص مني، تراني ارخص منك ولا تفهم غلط. اخوان، هذه هي اعراض عدم تلبيس البامبرز لاطفالكم. طبعا بغض البصر عن مخرج الكليب وايقاع العفاط اللي صار له 10 سنين يتدرب حتى يسويه، وايضا بغض البصر عن صورة الوالد. شنو هاللقطات مال الافلام الهندية؟ ابوك انت. تراني ما ادري هذا كل مني ماني اعاج. تراني ما شيء مثل هذا الخطا، شوف الثاني يا معلم. انت جاي تغني راب لو تسولف؟ ثاني شيء انت جاي تحكي عني قدامك، انا منك ما اسكت، ردها علي. شوف الثاني يا معلم. عليك. تعاونا مع مشاعر اخواني ال rappers، لا تخافون ترى هذا ما يغني راب، هو انسان كان قاعد بامان الله، اجى هذا اخ ابو المشاكل ظل يعفط له، هذا قام له حتى ما طقاه قال له ولا تفهم غلط. محلل عرايق زعاطيط مو بيدي. ترى شباب والله حريمه، حسنوشي JB يغني ولا تفهم غلط. ودايلر يغني. صامولي العيال يبون صامولي. العيال يبون يقلقلوهي صامولي جسوم. بقت عليه مثلا دهاكم هاي. وين ما اروح القى الزعاطط واخرهم هسه يغني لي راب، ما لاحظت بي ان طياري ينسي كل الاحباب، وانتم صغار اجابكم لسوالف الكبار، انجازاتكم تاكلون شي بسحار، واحدكم يشوف السبنر يحتار. يا كلثومة عقول معدومة صفيكم مدينة بس متطلع للتينة، أدب سزية قاموا يثرمون فشلهم بينا، وين ما دور باليوتيوب ألقاه مسوي تحدي ويا أخوه، مقطع واحد من قناته لو شفتوه، لو كان اليوتيوب رجلا لحرقتوه، هم ذول الجهال ما يجون بالحكي إلا ويا النعال، ترى باليوم التقيت بيه النقال وقلت كل اليوتيوب أطفال، وانتم فرحانين وللفيديوهات من زمان جاهزين، بعد لو يجي الحمزة ما نزل فيديو عن زعاطير اليوتيوب خرب، إنه صار لي ساعتين أسوي بالغنية وبالأخير خربت خرب إن.